دخلوا عندي يا الرخاص يا باردين النفس يا باردين الكتاف. الكلب ديال باريس والمتشردة لي الناس مقابل والديهم ومقابل وليداتهم كيديروا صلة الرحم مع العائلة ديالهم، وهي جالسة كتنبح كالكلب النباح. ولكن التريكه المسخوطه كتبقى ديما مسخوطه، عمرها تطفروا. يا ربي تهز لنا هاد اليوتيوب اللي لاقانا مع المساخط الوالدين، فيما كان شي سعاي شي بارد النفس شلناه في هاد اليوتيوب. المتشرده لما بغيتيش تحشمي وما عندك ما يدار، نهار اللي كتحد ليك والناس كيعيقوا بيك كتمشي تغبري، كتغبري واحد 15 يوم وكترجعي، حيت ملي كديري فيديو ما كيشوف فيك حتى شي واحد وما كترضايش. شتي الواحد اللي تيكون عنده الثقة في النفس يشوفوها 10 د الناس، عنده الثقة في النفس حيت عارف راسو كاين وكيدير شي حاجة اللي هي زوينة وكتعجب الناس، واخا 10 د الناس، 100 واحد، 200 واحد، وتبارك الله ما شاء الله. راه بحال اللي شافك 200,000 ديال دوك الملاهيط ديال دوك اللي كيهضروا على الفساد وعلى تريكتهم وعلى والديهم وعلى سير وسير وسير، لا ما ضربوش في الاعراض وقالوا شي، داروا شي سيناريو، داروا شي فيلم وصنعوا شي خرافات وشي كذوب ما كيشوفهمش الناس. تكون الثقة في النفس، ولكن نتوما المشاهدة محطماكم، كتحضيو الناس شكون شافك شكون ما شافكش. لما تدخلوش عندكم الناس ما كترضاوش، كتمشيو تحبسوا واحد 10 ايام حتى كتختارعوا شي قصة وشي فيلم عاد كتخرجوا. لا لا لا، حيت المراة الحرة كتكون معوله على رزقها وعلى دراعها. تحياتي للعيالات اللي ما عندهم مساكن لا ولاد لا حتى شي حاجة وكيخدموا من اليوتيوب، يعني اليوتيوب هو مصدر العيش ديالهم. نتوما اخوتي خاطيني كتخدموا بالحلال. انا كنجاوب هاد الرهوط المتشرده والمحيوز الكلب بارد الكتاف. سيري هي المتشرده، جمعي ولدك وديري شي vacances انتي ووليدك، وسيروا تساراو وسيري خيمي وبيني الناس السفر ديالك. عندك متتبعين من طبيعة الحال يشوفوك فين مشيتي، نتوما يفرحوا معاك. لا انتي ما عندك صيف، ما كتفرقي ما بين الصيف ما بين الشتاء ما بين العواشر حتى شي حاجة. في رمضان الناس كيصليو صلاة التراويح وانتي كتنبحي في اليوتيوب. العيد الناس معوشرين وانتي دايرة live كتنبحي في اليوتيوب. الناس كيعيدوا مع والديهم مع وليداتهم، هذه هي الحياة اللي عارفين حنا من اللي خلقنا. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. المهم المتشرده سيري ديري الخير في راسك وسيري عند حبابك. شي امك مسكينه ساكنة كي موكا ما كتعرفيها واكله ولا شاربه ولا جالسة بالجوع، سيري عند امك واسعة، سيري عند الام ديالك شوف حالتك كي ولات شي نهار تموت. تموت هي مساخطه ما قنعاناش حتى من ولادها، ولادها ملاهيين في الملاهي ديال الدنيا، في طموع الدنيا، في المشاكل. نضرب في اختي باش نطلع الادسنس، نجاوب فلانه باش نطلع الادسنس، نتهم وحده، نكذب على الناس باش نخلق الجدل. سيروا جمعوا راسكم راكم غادي في الحرام. انا راه مع هاد المقسمين الدم الدست، ضلوا تنبحوا، جيبوا طاسيلتكم وعائلتكم وجيرانكم وكاع حبابكم، ما على باليش بيكم حيت كاينه. انا الحمد لله ملاهيه تبارك الله ما شاء الله، كنوجد غدا المغرب، كنوجد للسفر ديالي، عايشه الحياة. همكم نتوما اللي باقين غير في بلاصتكم، نتوما اللي باقين غير كتنبحوا. المهم يلا ما نقويش لك اليوم المتشرده، يلا dégage تلاحي. عندزو الكلب ديال باريس، شوف سبحان الله، شوف الكلب وما حملكش، عزبتك عجبتك سبحان الله. هضرت في الفيديو ديالك ما تيبغي حتى واحد يشوف فيه، سبحان الله. وجه ما كيحملكش، يعني ربي كارهك، ما محببش فيك الناس. من تنهضر في الموضوع ديالك الناس يقولك والو ما تجبديهش لينا. وندير الحمد لله عين بعنشري اللهم بارك. منا انا خدامه كندخل بدراعي، منا الناس كياخذوا الطاقة الايجابية. اما اللايفات راه حنا ما على بالناش بهم اصلا، اللايفات ما فيهمش خلاص. وانا ما على بالي لا بفيديو لا ب live، الحمد لله عندي رزقي كافيني الحمد لله وشيط ليه الحمد لله. الناس اللي الواحد اللي بنفسه وبكرامته وبدراعو ما كيعولش على شي حاجة يعني تافهة. انا هاد اليوتيوب عندي تافه حيت نتوما تافهين، الناس المخروضين، الناس اللي ما كيخافوش الله، الناس الظالمين، نتوما بروسكم تافهين. المهم الكلب باريس، ياك ما تسحب راسك حقرتي على ميلود مول السلوقيه. ميلود مول السلوقي اصلا ما مزوجش كتجيب الخبر كتقطعها من الهبر اللي في جنابك. الشحيمات اللي مربي على العيالات المهمات اللي كتسعاهم وتشري المتيبان وتشري الميلفاي، يا السعاي يا الظالم يا اللي كتظلم العيالات. والله يا امك انا كل ما لقيتيش عندي مشغولة بالمغرب، والله يا امك وراه خويتك اليوتيوب. ولكن الخسارة انا دابا تبارك الله راه كنهضر في البوق. خارجه ما شاء الله، كنتقضى كنوجد، حتى انا عندي عائلة وعندي اسره وعندي حبابي. انا ماشي ملقطه في حالكم، قاطع صله الرحم مع جميع عائلاتكم. انا الحمد لله حبابي ما يتحسموش، الله يخليهم ليا. قولي المشموت هذاك ميلود مول السوقي ماشي سعاي في حالك، راجل راجل ونص وباقي ما مزوج. انت راك كبر منه يا السعاي. كتقول له عندك المراة كنتي معاه حضرك في الخطبة. ميلود مول السوقي باقي عزري وموت ولا تفقس. ميلود غيعاونوه صحاباتي، صحاباتي اللي يعاونوه. وتحياتي لحليمه صيفطات له 1500 درهم، وتحياتي الناجية عتصيفط ليه، وتحياتي لحليمه عتولي تصيفط ليه، وعائشة صاحبتي ايطاليا عتصيفط ليه، وقبيله هضرت معايا سعيدة عمران عتصيفط ليه الشهر الجاي. وموت بالغداء ديال الكاسول، يا القهار، يا المقهور، يا المشموت، يا اللي كتظلم النساء وكتظلم الرجال. ياك انا عايشه حياتي تبارك الله ما شاء الله. سيدك تصور سيدك اللي واخده الرجال demanda ليا القهوة ديال الماكينة، القهوة ديال الطوموبيل. انا هاد النهار اللي كنهضر فيه ناديه يلاه مشات من عندي وراجلها، خرجت من الخدمة وجات عندي شافتني الحبيبة ديالي ناديه طورينو ومشات، وراه شافت معنا حتى نحلوا الكراطن. داكشي demanda راجلي جا اونلاين، الماكينة ديال القهوة ديال الطوموبيل، البريق ديال الحليب ديال الطوموبيل. اللهم بارك. خوتي المتتبعين نشارك معكم كلشي. غزاله الماكينة ديال القهوة في الطوموبيل، هكا جالسة وكتلصقيها في ال prise وكتطلعي القهوة، هذاك الشيء ناضي، وديري الحليب في البريق الضو، هذاك الشيء يعني ensemble ديال الطوموبيل. وغنبين لكم اخوتي كاملين. شوف الراجل ما كيقوليش حتى كيفاجئني، اللهم بارك. حتى اليوم جات الكوليه حليتها قال لي demandيت لك كلشي المسائل ديال الطوموبيل، و déjà قال لي شي 4 ايام، قال لي خديجة راك دير لك مفاجاة، شنو شريت لك وشنو شريت لك. وعاد جاب لي التليفون، والتليفون عرفتي شنو التليفون؟ مشى هو وختو نورا التليفون، انا غنبينو حتى هو الحبابي، الجالاكسي 2000 ديال 2025 اخر ما يكون في السوق. التليفون الاخر جاب لي السي حكيم cadeau، ومشى هو والحبيبه ديالي نورا وشراو حتى جابو. شوف الرجولة اللي واخده انا، راجل ماشي فحالكم نباح وعداوي خاوي، قاد بالمرا وقاد بالمسؤولية وقاد بولادو، ما كيتسناش العيالات يعطيوه. انا الحمد لله لا خدامه ولا كندير شي حاجة ديالي بدراعي، هذيك كندير بها لخوتي الحمد لله، عاطيني الحرية. انا عندي خوتي كندير لهم علاش يولي وكنقاد لهم مسائلهم دراعي، كنخدم بدراعي. اما الادسنس ما كنعطيه لا لتريكتي، ما كناكل منو درهم، هذاك في سبيل الله، حتى واحد ما عمره ما يعرف، في سبيل الله. ما عندهم مساكن لا يوتيوب، ما كيعرفوا يوتيوب. اللي قسم الله يا قليل يا كثير، اللي قسم الله كنعطيوه لواحد العائلة مساكن اللي هما في سبيل الله. اما انا رزقي هو اللي عايشه به، وهزني راجلي يا الكاسول يا المتلق. كتقول التويبات هذوك التواب راه اكثر من 10 د المليون هذوك. شنو هذوك التواب اللي كتشوف اكثر من 10 د المليون؟ تشرات 3 وتشرات 4 وتشرات 2 وتشرا مليون ونص. عندنا اللي مشات معايا ناديه طورينو وراجلها 2 د المليون اللي خلصت، اللهم بارك. كان راجلي في الطبيب 10 د المليون اللي كتشري ديال السلعة، 10 د المليون ديال الكاسول، اللهم بارك تبارك الله. بعت وراه باقي عندي اكثر من 4 المليون ولا 3 د المليون، بلا 60 80 100 120 كنمشي نجيب عاد تويشيات يعني اللي كيبغيو الناس. يا المشموت شراوط شراوط مالي لابس، هي الشماته هي المشموت، مالكم غيرتو مني؟ المتشردة هبلة اللويز والذهب، علاش ما بغيتوش تقبلوا؟ والذهب عرفتي شنو ذهب ال vrai؟ والذهب. وانا غادا نبين المحل ديالي من سيدي سليمان، المحل ديال با الحاج، وتا انا دايرة معاه بصمة، انا ما كنكذبش عمري كذبت في اليوتيوب، دايرة بصمة ديالي في الحانوت. يا الملقط يا المجرم يا المنافق يا حقار العيالات، هذيك المتشردة عا كتعطيها الصانفيل كتخرج، عا كذاب كيتيق بكذاب. هيك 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 خرج قال لك وحده في بلجيكا ردات لي الثوب. نتحدى امك، نتحداك شي وحده رجعت لي شي حاجة، نتحدى امك يا الشماته، بزاف عليك سلعتي زينة. وحتى وحده ما خدات paquet واحد، كاين اللي خدات 4، كاين اللي خدات 8، كاين اللي خدات 10، اللي ما خداتش خدات 2، اللي ما خداتش خدات 3، قليل اللي خدات وحده، وحتى شي واحد ما رجع ليا حاجة وحده. اللهم بارك سلعتي vrai. واش خديجة مصداقية ومعقوله وكتبيع الذهب للعالم وغتكون سلعتها خايبة؟ وتسنى المشموت. الشركة ديال خديجة طورينو غيكون فيها جميع ما يكون، التليفونات، كلشي، الاثاث، اللبس. دابا تبارك الله راه كنبيع في الخاص. المهم اخوتي الفيديو قرب يسالي. خوتي خواتاتي حبايبي الغاليين، نفس هذا النهار ان شاء الله هذا الفيديو انا كنسجلو نهار الخميس، نهار الخميس اخوتي، وغنحطو نهار الجمعة. لحقاش البنات نهار الجمعة عندي طبيب السنان، راه تشوفوني في ال live. خواتاتي كلكم اللي كتعيطوا ليا وباغيين تقداو، راه الناس اللي هازه النمرة راه كيدخلوا يتقداو عندي في الخاص، راه كنبيع اخوتي حتى في الخاص، لا الذهب ولا اللبس ولا الثواب، راه كنبيع في الخاص في الواتساب. المهم غتسمعوا هذا الفيديو ان شاء الله تفرجوا فيه، خلوا لي تعاليق وتراقبوا ال live مور 6 العشية.